السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم جواد في الشابتر الأول من سلسلة الماط اس ا ايكونومي. عندنا هنايا في الشابتر الأول غادي ندرسو فونكسيون انسول فاريابل اللي عندها واحد الفاريابل. طبعا أول حاجة درت أكا نكست بالكور ما يمكن باش ناخذ لكم غير ريزومي، غير الحوايج اللي كتسحقوهم هذا العام. أول حاجة غنقراو هنايا فورميل دو طايرو. شنو هي الفورميل دو طايرو؟ الفورميل دو طايرو ولا ليكواسيون ديفيرونسيال، ليكواسيون ديفيرونسيال ولا فوازيناج في واحد النقطة. ضروري خصهم يعطيونا واحد النقطة ويعطيونا واحد الفونكسيون. يقولك اودي حسب لنا فونكسيون لا ليكواسيون طونجونسيال. عندك اف لي اكس كتساوي لنا اف لي اكس زيرو زائد اكس ناقص اكس زيرو في اف بريم لي اكس زيرو. فوازيناج دو اكس زيرو بالطبع، اكس زيرو كيعطيونا عدد دوغري توجور كيكون اصغر من واحد. ديك الفونكسيون عطيونا توجور الاستاذ تكون اصغر من واحد باغ البولينوم. ها هي قالك ليكزارسيس الاول، قالك اف لي اكس كتساوي لنا جوج اكس زائد واحد، اكس زيرو كتساوي لنا زيرو. حسب لنا باغ تيليزي لا فورمول دو طايلو، حسب لنا ايكواسيون طونجونسيال سامبل. كنحسبوا اول حاجه اف لي زيرو في ديك النقطه، فوازيناج اكس تساوي لنا زيرو. اف لي زيرو كتجي هنا كدير زيرو كتبقى كي واحد. كتحسب اف لي بريم اكس، اف بريم لي اكس تاع هادي عندنا هنا جوج اكس زائد واحد الاشتقاق تاعها هادي تمشي زيرو عدد، جوج اكس الاشتقاق تاعها كتبقى لك العدد زوج. هادشي ديجا قريناه. ا اكس الاشتقاق نتاعها كتبقى لنا غير ا. هنا كتجي تطبق قاعده دونك ايكغيك كتساوي لنا اف لي اكس زيرو هي واحد زائد اكس ناقص زيرو، اف بريم لي اكس هي زوج. دونك ايكغيك ديالنا كتساوي جوج اكس زائد واحد. هادي هي لا فورميل دو طايرو سامبل. هادي عندنا هنا في بي قال لك اودي عندنا فونكسيون ان سول فاريابل كيقول لك اودي تبع لي بوين كريتيك تاعها ديريكتومون كيما دوزيام فاريابل غادي نشوفوها. اف لي اكس، اف لي اكس تساوي لنا زيرو كتحسب لنا وكتلقى لنا اكس زيرو. مثال بسيط، مثال بسيط ها هو جوج اكس كاري زائد واحد. نمشيو نابليكو اف لي اكس جوج اكس كاري زائد واحد. بوين كريتيك نتاع هادي تجي تحسب اف بريم لي اكس. اف بريم لي اكس عندنا اكس اس ان، اكس اس ان ديجا درسناها الاشتقاق تاعها هو ان كنهبطوه اكس ان موان زا. اكس موان زا تسمح الكتابه ديالي نكتب بالخف حقاش الكور طويل شويه بزاف. ان موان زا، ان موان ان اكس ان موان زا. هنا كتهبط هاد الزوج كتعطيك 4 اكس اس واحد الاشتقاق تاع واحد هو زيرو كدير تساوي زيرو. هاد لا فونكسيون 4 اكس كتساوي زيرو دونك اكس كتساوي زيرو. هذا هو البوان كريتيك نتاعنا بالنسبه يعني سو فاريابل. ان شاء الله المره الجايه نزيد نكونتيني لكم في الكود. ابونا عندنا في